وين ايامك؟ صار لك زمان مش طالة، من يوم ما تجوزتي اختفيتي يا بنت. يعني هو جوزي مخليني اتنفس ولا شيء، لساته مفكر اني بحب واحد ثاني. في واحد ثاني؟ ايوه، في حدا ينحب بهالجوره. انت ما بتحبيه وهو حاسس، خلصت القصة. حاسه راسي بده يتفجر. هدول بنات ما لهم ذنب، انا المذنبه فيهم وانا حاضره للموت. اي اشي بدك تعرفه مني قبل ما اموت رح اجاوبك عليه، بس كون متاكد اسماء ما فيش. مين؟ مين انتو؟ مخابرات. الاحتلال؟ بدنا تشتغلي معانا. ليه؟ ولي كان عندي ولي كان عندي. ليش خنتي شعبك؟ شو السبب؟ مسكوني مع واحد غير جوزي وهددوني، يا الفضيحة بعدها على الذبح من جوزي يا العمالة. طيب شو المواصفات تبعت البنات اللي بتختاريها؟ اخترت كل وحدة جوزها خرا. أنا إلي الحق أعرف عن كل حركة بتعمليها، خصوصا لما ولا مرة ولا مرة حسستيني إنك بتحبيني. ليش اخترتي تخبي هاي الصورة بالذات؟ مين هاي؟ لك لي هاي البنت بأسرع وقت ممكن. أنا بمصيبة وبحاجة لإلك. حتى نحن لازم نبعد عنك قد ما بنقدر. مش حدا بداخل داخله بخافش من الموت، بس في ناس بتلعبها منيح. الظاهر أنا وأنت من اللي بيعرفوا يلعبوها.